في رمضان مفيش سفرة في مصر بتخلى من المشروبات الرمضانية، وبيجي مشروب الصوبيا في صدارة المشروبات دي، وانا جاي احكي لكم النهارده ازاي بدأت حكايتها. اعملوا لايك وشير ويلا بينا نبدأ القصة. تاريخيا ظهر مشروب الصوبيا في اواخر الدولة الايوبية وبداية عصر المماليك، يعني حوالي من 800 سنة. كانت الاوضاع الاقتصادية في الوقت ده صعبة جدا، فكان بيت المال بيوزع في الوقت ده على الفقراء سكر وسمنة ودقيق ورز. ولما قل الدقيق كانت الدولة بتزود حصة الفرد من السمنة والسكر والرز وتقلل من الدقيق. وكانت الهند بتبعت جوز الهند والتوابل، تقوم الناس حاطة شوية دقيق قليلين مع جوز الهند والسكر والمية. وكانت دي بداية اختراع الصوبيا، وهي بتختلف عن الصوبيا المشهورة في السعودية. فالصوبيا المصري بتتكون حاليا من الحليب والسكر وجوز الهند، وممكن نضيف كمان حبة مية ورد. لكن مشروب الصوبيا السعودي بيتكون من الشعير أو الخبز الناشف اللي بيتنقع في مية وبعدين بيتصفى ويتضاف عليه سكر وهيل اللي هو الحبهان. انا عن نفسي ما جربتش بتاعه السعوديه، اللي جربها بقى يكتب لي في الكومنت ان كانت فعلا حلوه ولا لا. وتحيه كبيره لاهل السعوديه. وكده خلصت معاكم القصه بتاعه النهارده، وما تنسوش تعملوا لايك وشير، وسلام.